السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابنا الأعزاء طلاب الصف الخامس الابتدائي. أهلا بيكم يا أبطالنا، وحشتونا جدا جدا جدا. أتمنى إن انتوا تكونوا قضيتوا عيد سعيد وتكون أجازة سعيدة عليكم. وخلاص بقى وقت الأجازة خلص، ودلوقتي إحنا عندنا مهمة جدا بالنسبة لنا، وهي هتكون النهاردة مهمتنا إن إحنا هنعمل مراجعة لامتحان الشهر بتاع شهر مارس. طيب السؤال الأول بالنسبة لي، الامتحان ده بس عليه كام درجة؟ فالامتحان ده هيكون عليه 10 درجات. طب إيه أسئلة الامتحان؟ أسئلة الامتحان هتكون عبارة عن 3 أسئلة اختيارات هيجوا على معاني الكلمات بتاعت دروس القراءة. هيجي 5 أسئلة كوريكت صح على الخطأ، ودول هيكونوا بتوع الجرامر. وهيجي لك سؤال بانكتويشن علامات الترقيم، وده هيكون عليه درجتين. يبقى السؤال الاختيارات 3 درجات، صح على الخطأ 5 درجات، البانكتويشن هيكون عليه درجتين. في بعض المدارس بتغير شكل الامتحان بتاعها شوية، وممكن يضيف في الامتحان أسئلة تانية مختلفة، يعني يستبدل الأسئلة دي بأسئلة تانية، أو يقلل عدد الأسئلة دي بأسئلة تانية. يعني يجيب سؤال ترتيب، ممكن يجيب مثلا سؤال اكمل الفقره، وده اللي ممكن يستبدله او يضافه بالنسبه للاسئله دي. يبقى انت كده جاوبنا على اول سؤال، ايه مواصفات الامتحان. طيب المراجعه بتاعتنا هتكون ماشيه ازاي؟ بص يا سيدي، اول حاجه المراجعه هتكون متقسمه لاجزاء. بارت 1 او الجزء الاول هنشرح فيه دروس القراءه بتاعت بتاعت الثلاث وحدات بتوع حضرتك، ثلاث وحدات، لان مراجعه الشهر في مدارس هيجي الامتحان بتاع امتحان الشهر على الوحده الاولى والثانيه، وفي مدارس هيجي على الثلاث وحدات. فاحنا زي ما احنا هنراجع على كل الاسئله، حتى الاسئله اللي مش هتيجي في امتحانات الشهر، برضه هنعمل نفس الفكره وهنراجع الثلاث وحدات كاملين. بما ان عندي في كل وحده فيه 4 دروس قراءه، فانا عندي 12 درس قراءه، وده هيكون الجزء الاول. مش هقراهم كلهم، انا هديك الكلمات المهمه اللي فيهم واقرا لك النقط المهمه اللي فيهم اللي ممكن تقابلها في سؤال الاختيارات اللي هيجي في امتحان الشهر. وده هيكون الجزء الاول للمراجعه. الجزء الثاني هشرح فيه كل دروس الجرامر، اللي هم الثلاث دروس جرامر بتوعك بتوع الثلاث وحدات، وده هيكون بارت 2. بارت 3 بقى يا سيدي هحل فيه مراجعة كتاب المعاصر ومراجعة كتاب جيم، وهحل بعض النماذج، وده هيكون الجزء الثالث في المراجعة. الجزء الرابع في المراجعة هحل لك التقييمات من الأسبوع الأول للأسبوع الثالث، اللي هو ما يعادل الثلاث وحدات بالكامل اللي جايين في امتحان الشهر. الجزء الخامس في المراجعة هيكون كتاب ستيب اهيد، ده انا مش هحله، ده انا هنزل لك الملف البي دي اف بتاعه على الجروبات بتاعتنا، او هنزله لك تحت اللينك بتاع الفيديو برضو تعمل له داونلود. الملف ده هيكون فيه مراجعة على الوحدة السابعة والثامنة والتاسعة، اللي هي الأولى والثانية والثالثة، وهنزل لك معاهم نماذج الإجابة بحيث إن أنت تحلهم وتكون معاك نماذج الإجابة، ولو في أي سؤال عندك تقدر تسألنا فيه. طيب دول كده 5 أجزاء، أنت شوف بقى هل محتاج تتفرج على ال5 أجزاء كلهم، ولا في جزء منهم أنت مش محتاجه تتخطاه وهكذا. طيب أنت كده فهمت شكل المراجعة، فهمت شكل مواصفات الامتحان، ويلا بقى بينا نبدأ مع بعض مع دروس الريدنج بتاعتنا. طيب أول دروس الريدنج اللي عندنا هتكون الوحدة الأولى. الوحدة الأولى اسمها هوبز ميك أس شاين، يعني الهوايات بتجعلنا لامعين. دي الوحدة الأولى. تعالى بقى ناخد درس في الوحدة دي. وأول درس عندنا كان اسمه شو يور تالنت. شو يور تالنت، بس محتاج تعرف إن أنا عندي حاجة اسمها هوبي اللي هي هواية، كلمة important مهم، كلمة كرافتنج اللي هي الأعمال اليدوية دي بتتعمل with paper. يقول لك I can also do something بcraft with paper، بقدر أعمل أعمال يدوية بالورق. وكلمة بيرفورم ده فعل بمعنى يؤدي. وفي الأجازات لاف سايكلينج اللي هو ركوب الدراجة، سكيتنج اللي هو التزلج in the park. وطبعا كلمة سولفنج بتيجي مع بازل وبلاينج بورد جيمز. ودي النقط المهمة اللي ممكن أكون بقابلها في الدرس الأول. يلا بينا ننتقل على الدرس التاني. والدرس التاني برضه هو نفس الفكرة، بيتكلم عن الهوايات، بس المرة دي بقى الدرس اسمه هوبز. وهنا بيقول لي إن الهوبز از امبورتنت، مهمة جدا الهواية دي، لأن هي بتخليك تساعدك إنك تبقى ريلاكس مسترخي، وتديك كمان المتعة، وكمان بتخليك هيلثي. طيب بورد جيمز الألعاب اللوحية دي دايما بتخليك نتعلم إن إحنا يبقى عندنا تيم وورك، ان احنا بلاينج سولفنج بنحل، كرياتيفيتي يعني الابداع. بيقول لك ان لعبه ذا بيانو، اي آلة موسيقيه بتاخد حرف بتاخد قبلها ذا، بيخليك يكون بيشنس، بيكون عندك صبر يعني. طيب دي كده تقريبا كانت اهم الكلمات للدرس التاني. يلا بينا ننتقل على الدرس التالت. يلا بينا ننتقل على الدرس التالت، وهو اسمه هوبي كلاب. هوبي كلاب يعني نادي الهوايات. طبعا نادي الهوايات ده بيكون في حاجه اسمها سبيشال تالنت، يعني مواهب خاصه. بيكون في حاجه اسمها بينتنج اللي هي لوحات بتكون في الارت روم،
كلمة سايد باي سايد دي كلمة مهمة جدا، معناها جانب لجانب، سايد باي سايد. خلاص كده. طبعا اكزايتمنت ديت اللي هي الحماس، اورجنايزد يعني ينظم، كيرنج بتاخد حرف الجر فوق. وبرده ده كله معناه ان الدرس الاول والتاني والتالت ما كانش بيتكلم غير عن الهوايات، وكلها حاجات بسيطة جدا فعلا ودروس خفيفة قوي. طيب يلا ننتقل على الدرس الرابع. الدرس الرابع هيكون بعنوان steps to start hobby، خطواتك انك تبدأ الهواية. هنا الكلمات المهمة starting a great hobby easy، انك تبدأ هواية ده شيء حاجة سهلة جدا، بتكون enjoyment يعني ممتعة، وبتكون friendship بتكون صداقات، طبعا نلعبها في وقت الفري تايم. وكمان الآلات الموسيقية اسمها instrument، ولازم نكون براكتس عليها، بنتدرب عليها، وبراكتس ده اللي هو بيحدث تقدم، وطبعا ستيب باي ستيب ده كنا واخدينها قبل كده. اعتقد ان دي اهم الكلمات عندي في الدرس الرابع. يبقى انا كده مجمل الوحده الاولى كلها كانت بتتكلم على هوبز اللي هي الهوايات، مطلوب مني ان احفظها واذاكر الكلمات المهمه اللي انا ذكرتها معاك دلوقتي. يلا بينا بقى ننتقل على الوحده الثانيه. والوحده الثانيه هتكون بعنوان at the doctors يعني عند الطبيب. والوحده دي هيكون اول درس فينا عندنا اسمه a day at the clinic. a day at the clinic يعني يوم في العياده. الدرس ده بيتكلم فيه انه عايز يفهمك اول حاجه الفرق بين كلمه هاف وما بين هاف تو، وده هناخده ان شاء الله في شرح الجرامر. ولكن حاليا كلمه هارت بمعنى اللي هو مجروح او مصاب يعني، وكلمه هاف دي بيجي بعدها اي مرض، اي هاف هيديك، اي هاف ستومك، اي هاف عادي جدا. خلاص. الكلمه دي اسمها اكزامينيشن روم اللي هي حجره الفحص. كلمه ويك بمعنى ضعيف، سيريوس بمعنى خطير. كلمه وورم ليكويد اللي هي السوائل الدافئه دايما بنشربها لما نكون عيانين. تيك كير اوف بتساوي كلمه كير فور ومعناها يعتني بيه. الشخص اللي بيديك الميديسن الدواء بيكون اسمه فارماسي، وكلمه ميديسن بتاخد فعل اسمه تي. وده كان الدرس الاول في الوحده الثانيه. يلا بينا ننتقل على الدرس الثاني. الدرس الثاني بقى اسمه staying healthy at school، يعني البقاء بصحة جيدة في المدرسة. الدرس ده ذكر حاجات كلمة مهمة جدا اسمها first aid kit، شنطة الإسعافات الأولية. دي بنستخدمها لما يكون في small accident، حوادث صغيرة. طيب الفيرست ايد كيت دي بيكون فيها ضمادات، بيكون فيها لاصقات، مقص، أدوية. طيب دي بنستخدمها لما يكون الشخص هارتس، شخص بيكون مصاب، أو انجرد برضه مصاب، وده بيكون في حجرة اسمها نيرس روم، في حجرة المرضى. لازم ميك شور نتأكد إن الحاجات دي دايما بتكون نظيفة عشان تبقى ريدي، وده بيخلينا ستي سيف. ودي أهم الكلمات اللي أنا محتاج إن أنا أذاكرها في الدرس ده. يلا بينا بقى ننتقل على الدرس اللي بعده. الدرس الثالث بقى في الوحدة الثانية هيكون اسمه هيلينج هاند كيرينج هارت، وده بيتكلم على الهوسبيتال، مستشفى 57 357. بيقول ان هي مستشفى فيمس جدا لشيلدرن هوسبيتال ان كايرو ايجيبت، يعني بتكون مستشفى مشهورة جدا للأطفال في القاهرة. دي بيكون فيها الطلبة أنا آسف الأطفال اللي بتكون سيك، بتكون مريضة، بيتعالجوا هناك فور فري بالمجان، بياخدوا تريتمنت العلاجات ده عن طريق ان هم في ناس بتعمل دونيت بتبرع، دونيشنز المتبرعين نفسهم بيعملوا ده. وطبعا الريسبشنست اللي هم موظفين الاستقبال بيساعدوا الاطفال في التشيك ان في الدخول يعني. وطبعا بيعملوا لهم تريتمنت بلان، خطه علاج، وكمان بيكون عندهم بلاي رومز، وكمان لايبراري عشان يقدروا يقروا فيها ويلعبوا زي، وتبقى حياه سعيده يعني. مستشفى تكون فيها اماكن يكون فيها مكان للترفيه يعني وكده. طيب يلا بينا بقى ننتقل على الدرس الرابع. الدرس الرابع درس سهل جدا وسيمبل قوي، بيتكلم سيك ليف ريكويست يعني طلب اجازه مرضيه وكده. هنا كل اللي مطلوب تعرفه ان هو فيلينج ويل، اي ام نوت فيلينج ويل، يعني هو ما كانش بيشعر ان هو كان عنده فيفر او سترات اللي هو بنشرب لها وارم ليكويد، ويقول له ريتيرن اون هرجع تاني في اليوم الفلاني واسمي كذا. ده كان شكل الايميل اللي كنا خدناه قبل كده، اللي كان بيكون فيه تو وفروم وسبجكت ودير، ولكن هي دي الكام كلمه اللي انا محتاج اعرفهم عنها. وبكده نكون خلصنا شرح كلمات اليونت 2. يلا بينا بقى ننتقل على يونت 3. يونت 3 بقى هيكون بعنوان سود كيس ستوري اللي هي قصص حقائب السفر. واول درس عندنا اسمها اوف وي جو، يعني هيا بينا نذهب او يلا نستعد. طبعا كلمه جوينج تو ده بتاع جرامر الوحده الثالثه اللي هتكون بمعنى سوف، اللي هو المستقبل المتخطط له. جوينج تو ترافل تو اليكس تومورو، كلمه داله على المستقبل. كلمه بيج دايما بتيجي مع سود كيس اللي هو بيعد حاجات بالشنط، بيحط سان سكرين طبعا عشان بروتكت هيم فروم سان، تحميه من الشمس. وطبعا سمر كلوزز لبس الصيف. سوت كيس حقائب السفر. وطبعا لازم بوك يعني نحجز التيكتس، نحجز التذاكر. كراودد يعني مزدحمه. وسيتي اللي هي بتيجي مع القلعه. وده كان اهم الكلمات اللي بتيجي عندي في الدرس بتاع يونيت 1.
وكمان في بيلد ساند كاسل اللي هو يبني قلعات رمليه. طيب يلا بينا بقى ننتقل على الدرس الثاني في الوحده الثالثه. الدرس الثاني بقى اسمه Discovering Egypt يعني استكشاف مصر. الدرس ده يا سيدي بيتكلم فيه ان حاجه اسمها ان كان في واحد عايز يرجع ليور هوم. هوم هنا جايه بمعنى الوطن، مش البيت. هوم بمعنى الوطن لان هو كان موف ابرود يعني كان مسافر بالخارج. طبعا سوت كيس مش هننسى ان هي كان بيجي معاه فعل اسمه بيك اللي هو يجهز. لايت اوتفيت يعني لبس خفيف. وطبعا سان جلاسز خدناها. ادفنتشر يعني مغامره. حضرتك لما بتشوف كلمه تومب وايجيبشن كينج ده الفيستورز بيحبوا يزوروهم لما بيروحوا اسوان. وكمان بيروحوا الاقصر واسوان بترين بالقطر. واوبن اريا ميوزيوم يعني مكان مفتوح في المتحف. اكسبلور بمعنى يستكشف. نايل كروز اللي هو رحله نيليه وبتيجي كتير جدا في الاسئله وبننساها. الفلوكه دي اللي بنركب بيكون القارب بنركبه في نهر النيل وبنقضي وقت ممتع. ودي بيكان اللي هي كانت بتيجي مع سوت كيس. وده كان الدرس التالت. يلا بينا بقى ننتقل على الدرس اللي بعده. وهنا يا سيدي بقى الدرس التالت كان بعنوان A Night Under the Stars يعني ليلة تحت النجوم. دي كانت رحلة اسمها ترافل. كانت رحلة المدرسة عاملاها اسمها سكول كامبينج تريب. خلي بالك من الكلمة دي سكول كامبينج تريب. وطبعا كالعادة بناخد فعل بيت مع سوت كيس وده معناه المصباح. والتيكتس طبعا اللي المفروض انها بوك بنحجزها. وكلمة كراودد خدناها قبل كده. انظر معناها اخر. سيت اب اور 10 سيت اب اور 10 يعني بينصب الخيمه بيركبها يعني. سيت اب اور 10 كامب فاير يعني بيجلسوا حوالين النار. كلمه ديزرت بلان يعني حيوانات الصحراء. طبعا كامب سايت ده المعسكر نفسه. متنساش الكلمات اللي عليها نقطه دي. يلا بينا بقى ننتقل على الدرس الرابع. وده الدرس الرابع في الوحده الثالثه والدرس الاخير عندنا اسمه رايتنج ايميل انفنشن يعني كتابه دعوه بتاعت الايميل. طبعا انفايت يعني يدعو. بتدعي للكانتري عشان يكون فان بليس يكون مكان ممتع يعني. رايت بوت اللي هو بيركب القارب ده يروح بيها ذا نايل نهر النيل. اراوند يعني حول. وبقيه الكلمات كلها كلمات مألوفه. طيب كده احنا خلصنا مراجعه سريعه كده على ال 12 درس قراءه. قبل بس ما نخلص بارت 1 ونقول احنا كده خلصناه يهمني جدا ان اعرفك ان في حاجه اسمها النهايات جت عندك ما تنساهاش. كلمة منت دي نهاية اللي هي MENT بتيجي في آخر الكلمات تبقى اسمها enjoyment, excitement, movement, agreement, agreement, development. كل دول معناهم بقى اللي هي متعة وحماس وحركة واتفاق والكلام ده. أما كلمة شيب بتيجي مع كلمة فريند زي فريند شيب وليدر وممبر شيب. اللي قدام حضرتك دول مفيش كلمات بالأصفر هتيجي من الأصفر دول غير مع الكلمة دي. والكلمة دي مش تغير مع الكلمات دي في منهجك أنت بس. يبقى اديمنت وادي شيب. طب هما اتنين بس يا مستر؟ لا، في كلمه تاني اسمها برضو ايبل تيجي كومفورتبل ريدبل انجويبل وهكذا. الكلمات دي كده كلها بتيجي مع ايبل. دي كده التالتة. طيب في واحده رابعه بقى هتبقى اي بي ال اي. هنا كانت اي بي ال اي هنا بقى اي تيجي مع كلمات تانية برضو لازم تذاكرها وتقراها. يبقى احنا كده عندنا ادي 1 2 3 4. اخر حاجه عندنا بقى الصفه اللي بتتحول لحال. الصفه دي بتوصف الاسم. اما الحال ده بيوصف الفعل. حال اسمه ادفيرب بيتقال عليه حال او ظرف. وادجكتيف دي بيتقال عليها الصفه. كلمه كويك نزود لها ال واي بقت كويكلي. لاودلي يعني لو اعتبرنا ان ال واي دي هنحسبها واحد يبقى ال واي كده واحد. هنا 2 3 4 5. يبقى احنا كده عندنا 5 بدايات ونهايات لحضرتك لازم نذاكرهم من الوحده الاولى للوحده الثالثه. وبكده يا سيدي اكون خلصت بارت 1 بالكامل. يلا بينا بقى ننتقل على بارت 2 بتاع الجرامر. هنا بقى يا سيدي هنكون بنبدأ مع بعض الجزء الثاني بتاع المراجعة بتاعنا اللي هو بارت 2 بتاع الجرامر. احنا عندنا 3 دروس جرامر. بتاع الوحدة الأولى كان بيتكلم على الابيليتي اللي هي القدرة. والدرس الثاني كان بيتكلم على حاجة اسمها الإلزام أو الملكية اللي هو هاف وأفتو. والدرس الثالث كان بيتكلم على المستقبل. طيب اول درس عندنا بتاع ability at present and past اللي هو بتاع كان وكود. الدرس ده المفروض ان هو فيه فيديو انا شرحه بالتفصيل على الability at present وability at past. لو انت عندك مشكله في الفيديو في الشرح ده او اللي هو ايه الفرق بين كان وكود وكانت وكودنت والكلام ده وايه الكلمات الداله فانت ممكن تتفرج على الفيديو. ان شاء الله هثبت لك احط لك لينك الفيديو ده تحت الفيديو ده بحيث انك تعرف لما تيجي تتفرج عليها لو حبيت تتفرج على الجزئيه بتاعت كان وكان تتفرج عليها في الجزئيه المنفصله. ده جرامر الوحده الاولى متوفر لك جاهز. طيب تعالى بقى اشرح لك دلوقتي جرامر الوحده الثانيه. ايه بقى يا سيدي جرامر الوحده الثانيه؟
جرامر الوحدة التانية ده بيتكلم على أول كلمة عادية خالص اللي هي اسمها هاف أو هاز. هاف اللي بيجي قبلها الضمير أي أو الضمير وي ويو وزي أو أي اسم جمع، وهاز اللي بيجي قبلها هي وشي وإت أو أي اسم مفرد. وده كده معناه عنده أو لديه. هاف بس يعني يقول لك كده I have been، أنا عندي قلم، يعني أنا بمتلك قلم. I have a book. She has phone، هي بتمتلك تليفون. ده عادي جدا. طيب غير بقى ان انا ممكن احط الاسم ده، ممكن نحط الامراض اللي احنا خدناها في الدرس الاول. يعني اقول لك كده I have a headache، انا عندي صداع. يبقى الامراض بتيجي مع have وهاز بس. طيب have وهاز دي لما بنيجي ننفيها بننفيها بكلمه اسمها don't و doesn't. مفيش حاجه اسمها haven't، لا هي اسمها don't و doesn't. والكمان الاجمل من ده ان don't doesn't تيجي معاها كلمه اسمها have. يعني don't بتيجي مع الاي والوي واليو والزي، ودوزنت بتيجي مع الهي والشي وكلهم بيجي بعدهم هاف تو. ولو حبيت تعمل سؤال هتحط دو اللي بيجي بعدها اي او وي او يو او زي، وداز اللي بيجي بعدها هي او شي او إت، وبرضه بنحط هاف. يعني انت مش هتشوف كلمه هاز دي غير وانت بتكون جمله بس. هاف او هاز من غير الاس بيجي بعد منها، بتيجي بمعنى يمتلك او عنده، يجي بعد منها اسم شيء بتمتلكه او يجي مرض. طيب دي كده كانت كلمه هاف. طيب ايه بقى هاف تو دي؟ هاف تو ده اكسبريشن جديد هيجي بمعنى يجب ان. يبقى ده كده هاف تو هاز تو بمعنى يجب ان. برضه هاف تو هتيجي مع نفس اللي بيجي مع هاف في الصفحه اللي قبلها، وهاز تو هيجي مع نفس اللي بيجي قبلها. بس الفرق ان ده كان معناه عنده او لديه. ده بقى لا، ده بيستخدم للتعبير عن الالزام في المضارع. بنستخدمه لما نحب نعمل الزام شيء انت مجبر عليه. يعني مثلا حاجه انت بتعملها وانت مش عايز تعملها، انت بتعملها مضطر لها مجبر عليها، اسمها هاف تو هاز تو معناها يجب ان. بس لما نيجي ننفيها برضو، فاكر لما نفينا هاف وهاز من غير تو بكلمه دونت ودازنت وخليناها دونت دازنت هاف، هنا نفس الكلام هنخليها دونت دازنت بس هنخليها هاف تو بدل هاف. طب ايه الفرق بين هاف وهاف تو وانت بتحل في الاسئله بتاعتك؟ سهله جدا. هاف تو ايا كانت جايه قبلها دونت او دازنت بيجي دايما بعدها فعل في المصدر. اما هاف بس بيجي بعد منها اسم او صفه، ما بيجيش بعد منها فعل في المصدر. طيب وبرضه بنحط له ضاز بنفس الفكره. يبقى الكلمه الدرس ده شبه الدرس ده بس المعاني مختلفه تماما. هاف معناها عنده او لديه، يجي بعديه اسم وصفه. هاف تو هاز تو تستخدم للتعبير عن الالزام في المضارع ويجي بعد منها فعل في المصدر. طيب هاف تو دي بقى وهاز تو بتوع الالزام في المضارع بيساووا كلمه ثانيه اسمها ماست. ماست دي برضه بتستخدم للتعبير عن الالزام في المضارع. حتى هتلاقيني كاتب لك كلمه ماست وكاتب لك جنبها بتساوي هاف تو هاز تو. يعني لما اقول لك اي ماست ستادي هي اي هاف تو ستادي. طبعا خلي بالك ان دونت هاف تو دونت دازنت هاف تو مش بتساوي مصر، ولكن ده بديلها. يعني عايز اقول لك ان مصر اسمها لا بتاعت التحريم، اما دونت دازنت هاف تو بتاعت لا بس معاها اختيار، بس دي نفي ودي نفي برضه. وده السؤال بتاعي بيبدا بمصر وده السؤال بتاعي بيبدا بدودز. يبقى انت كده بالنسبه لك في الوحده الثانيه عندك درس منفصل لوحده اللي هو بتاع عنده او لديه اللي هو هاف وهاز، وبعدين عندك الالزام مقسوم لجزئين. في جزء اسمه هاف تو هاز تو بيساوي كلمه مصر، ودونت دازنت هاف تو اللي هي زيها بالظبط مش بتساويها مصر. ولما نحط مصر في الاول بتساوي الناحيه الثانيه دودز فاعل وبعدها هاف تو. طيب يبقى ده كده كان جرامر الوحده الثانيه. يلا بينا بقى ننتقل على جرامر الوحده الثالثه. جرامر الوحدة التالتة بقى بيتكلم عن المستقبل المتخطط له. بص يا سيدي، كلمة مستقبل متخطط له يعني حاجة هتحصل يعني بكرة السنة الجاية، المهم إن هو في وقت في المستقبل بس أنا مرتب لها ومجهز لها من الأول. ده كده اسمه مستقبل متخطط له. فاكر من شوية لما خدنا فعل متركب على بعضيه في الوحدة التانية إن هي كان معناها عنده أو لديه، ولما خليناها هاف تو بقت بمعنى يجب أن. نفس الفكرة هنا هي كمان برضه. أنا عندي هنا كلمة جوينج معناها يذهب، ولكن لما احط كلمه جوينج تو واحط قبلها ام او اذا اور واحط بعدها الفعل في المصدر فتحولت لمعنى سوف، وبتستخدم التعبير عن المستقبل المتخطط له. فانت حضرتك مطلوب منك انك تحفظ انك هنا عندك ثلاث افكار. اول حاجه ببدا بكلمه ام او اذا او ار، وما تنساش ان ام واذا وار دول المصدر بتاعهم اسمه بي، وبعدين بيجي جوينج تو بعدها الفعل في المصدر. لما نحب ننفيها كل اللي بنعمله احنا بنجيب ام واذا وار دول ونحط لهم كلمه نوت زي ما انت شايف كده، وجوينج تو زي ما هي وبعدها الفعل في المصدر. حبيت تعمل سؤال هتحط في الاول ام او از او ار وبعدها الفاعل وبعدها جوينج تو وبعدها الفعل في المصدر. واهم من ده كله اوعى تنسى تحفظ الكلمات الداله. اوعى تنسى تحفظ الكلمات الداله بتاعه المستقبل المتخطط له. حلو جدا كده. وما تنساش ان عندك كلمه اي ام بتحول في السؤال لار يو. واحنا كده عملنا لك ريفرش سريع برضه على الجرامر. يبقى انا كده خلصت بارت 2. يلا بينا بقى نبدا على بارت 3 وهو حل التدريبات بتاعت حضرتك كتاب المعاصر وكتاب جيم والنماذج الاسترشاديه. يلا بينا بقى ننتقل على الجزء الثالث وهو الحل بتاعنا. بص يا سيدي،
ده كتاب جيم عامل المراجعه واحده واحده. هنا هنراجع الوحده الاولى الاول. طيب الوحده الاولى نبدا باسئله الاختيار الاول بتاعتنا. مع اول سؤال عندنا بيقول لي وي ميد، احنا عملنا ايه فور سكول تالنت شو. تالنت شو يعني العرض، موهبه العرض. طيب احنا عملنا ايه بقى؟ عملنا فوتو، عملنا صوره. طيب رقم 2 I know a read story when I was. كلمة was دي شيء بيدل على الماضي، بما ان هي بتدل على الماضي فانا مش هقدر اخد ولا كلمة كان ولا كلمة كانت. ليه بقى؟ لان كان وكانت بتوع المضارع، وطبعا وير دي ما ينفعش يجي هنا فيرب تو بي بعدها فعل في المصدر، فياخد طبعا كلمة كود بتاعت الماضي. رقم 3 I like، انا بحب نقط paper in art class. انا بحب اعمل ايه؟ الورق. بحب اعمل ايه؟ drawing. طبعا بحب drawing. يعني ايه drawing؟ هنا يا شباب تبقى الإجابة كرافتنج، الأعمال الحرفية بتاعت الإيد هي اللي بنعمل بيها الورق في الفصل. He is a good voice، هو عنده صوت كويس جدا. He love، هو بيحب إيه؟ performing، إن هو يؤدي. The student are، الطالب بيكون are إيه؟ about the school trip، بيكون إيه عن رحلة المدرسة؟ بيكون طبعا excited. يعني إيه excited؟ يعني متحمس. 6 a note is something، هو شيء ما do بنعمله because you enjoy it، لأنك بتستمتع بيه. يعني حاجة أنت بتعملها عشان بتستمتع بيها. في دي هتكون إيه؟ طبعا هتكون الهوبي اللي هي الهواية. I can note the piano، أنا أقدر أعمل إيه في البيانو؟ play بتيجي بمعنى يعزف أو يلعب، وبتيجي مع كل الآلات الموسيقية. The children 8 the children are، الأطفال بيكونوا نقط on the swings in the park. طيب الأطفال بتكون إيه؟ يعني على الأرجاء في الحديقة، يعني بيعملوا في الحديقة. أكيد الأطفال طبعا هتكون بتعمل إيه؟ playing، يعني بتكون بتلعب في الحديقة. 9 we had a class إيه؟ إحنا عندنا كلاس إيه about hobbies، عن الهوايات. عندنا كلاس إيه عن الهوايات. اسمها إيه بقى كلاس إيه؟ ركز كده. تبقى discussions اللي هي نقاش. discussion اللي هو نقاش. 10 I like نقط puzzles with my brother on weekend. I like solving puzzle. solving puzzle يعني بيحل البازل، يعني بيحل الالغاز. بازل اللي هو بمعنى اللغز. طيب يلا بينا بقى نحل السؤال اللي بعده. كلمة free time يعني وقت الفراغ. have fun يعني استمتع. enjoyment يعني برضه ممتع. science يعني علوم. classmates يعني صديق الفصل. طيب يلا بينا نبدأ الفقرة. بتقول my school is big، مدرستي بتكون كبيرة and has many classrooms، وفيها فصول كتير جدا. ونايس بلاي جراوند، وملعب حلو كمان. I like to work، انا بحب اشتغل on classmates، بحب اشتغل في الكلاسميتس اصدقاء الفصل يعني. project في مشروعات الفصل مع اصحابي يعني with my friend. after classes بعد الفصل we relax، احنا بنسترخى and talk about our day، وبنتكلم عن الاور داي بتاعنا. in my free time طبعا نتكلم الحاجات دي كلها في وقت الفراغ. I read story، انا بقرا قصص وبرسم صور. sometimes احيانا my نقط my science and I play game to have fun، وبلعب عشان استمتع كمان. طيب يلا بينا نقلب الصفحة ونكمل بقية الاكسرسايز. الفيديو وقف، فاحنا الإجابات بقت القطع اللي فوق محلولة يعني. طيب أنا هبدأ أحل الجرامر على طول عشان الإجابات فوق خلاص موجودة. بص يا سيدي، في الدرس الأولاني هو بيتكلم على كان وكود. طبعا المفروض أنت سمعت شرح الجرامر بتاع الجزء الثاني قبل ما تكون وصلت معانا للحل هنا أهو. طيب فاحنا مبدئيا كده أول بوينت لو مركز معانا في الشرح ساعتها كان اتفقنا إن أول حاجة حدد منها هي الجملة ماضي ولا مضارع. فكلمة لاست يعني الجملة ماضي، فده أنا هشيل كلمة كان وأخليها كلمة كودنت. لا طب هو لو كان جايبها كان هخليها كود، يعني لو هي منفيه هسيبها منفيه، لو مثبته هخليها مثبته. يعني مثلا بص هنا في كلمه ووز يعني الجمله منفيه، الجمله ماضي، فهشيل كان واحط كلمه كود. طب هنا الجمله فيها برضو ماضي فهشيل كلمه كود. طب ما هي ماضي برضو، ما كود ماضي، بس انت عاوز هي ماضي زي ما هي، بس هو كده عايزها منفيه يبقى كودن. طب هنا الجمله doesn't مضارع اهو، طب ما جابش كان يبقى نخليها كانت عشان مش هقدر اخليها كود لان الجمله مضارع. هنا الجمله ماضي يبقى نشيل كلمة كان ونحط كلمة كود. بسط الأمور على نفسك. طيب هنا الجملة فيها كلمة ناو يعني مضارع، بس كانت بتتكتب كده في المضارع اللي هي النفي يعني. طيب الجملة ماضي بس هو عاوز يقول كود، طب ما كود سونج صح؟ لا أنت مش واخد بالك إن هي اسمها كود، بس هي اسمها سينج بالآي، يعني نشيل إيدي ونخليها آي عشان تبقى الإجابة صح. هنا بيقول لك هو فاست يعني الجملة في المضارع في ناو، فمش تبقى كانت تبقى كان.
طب هنا في كلمه يسترداي، طب هنا في كان، ابدلها بقى بكود ولا بكودنت؟ برافو عليك، ابدلها بكود. طب هنا الجمله فيها توداي يعني مضارع، ما هي كان موجوده، يبقى انا فيها بس اخليها كان. يبقى معلش حضرتك بالله عليك كده تركز، كل المهم اللي بالنسبه لك الاول انك تحدد الجمله دي جمله في المضارع ولا جمله في الماضي. طبعا البنكوتيشن زي ما انت شفت قدامك اهو سهل جدا وبسيط. طيب ده كده كان الموديل الاولاني او النموذج الاولاني على يونت 1 مراجعه شامله على الوحده الاولى بالكامل. طيب هنا بقى يلا برضو من كتاب جيم هنعمل مراجعه شامله على الوحده الثانيه. يلا بينا بقى نبدا مع اسئله الاختيارات الوحده الثانيه. الولد زبوي كنت حصل عليه في ايديه اثناء الطبخ، حصل على كدمات. رقم 2 الممرضة فتحت اوبن دي ايه عشان تساعد الولد المصاب، فتحت فيرست ايد كيت اللي هي شنطة الإسعافات الأولية. طيب ذا بيشنت المريض قعد على الديسك تو نوت ات هوسبيتال، اسمها ايه بقى؟ اسمها تشيك ان. يعني ايه تشيك ان؟ عشان يسجل. 4 she had نقط all over في حوالين her leg after feeling بعد ما وقعت. حست بإيه بقى في رجليها بعد ما وقعت؟ برضه بكدمات. يعني ايه كلمة كدمات؟ 5 زمان ووز بادلي الراجل ده كان سيء جدا. ان ذا كار اكسيدنت في حادث العربيه، يبقى عمل اصابه او جرح وحش جدا اثناء الحادثه، تبقى انجورد يعني مصاب. دونت ايه؟ يقول لك دونت ايه الدكتور ويل هيلب يو سون هيساعدك قريب، دونت وري ما تقلقش. طيب بي ايه؟ كن ايه وانت بتتمشى قريب من الازاز المكسور، بي كيرفول كن حريصا. 8 تاتشنج لمس اللي هو السلك الكهربي از فيري ايه؟ از فيري دينجرس يعني بيكون حاجه خطيره جدا. ذا دكتور يوز الدكتور بيستخدم ايه عشان يقطع الضماده او الحاجات دي؟ بيستخدم المقص. وي روبد احنا بنلف ايه حوالين الدراع المصاب؟ باندج اللي هي الضمادات. طيب اول كلمة كاربل معناها قابل للشفاء، كلمة بارك يعني حديقة، تريتمنت يعني علاج، كلينيك يعني عيادة، ريسبشنست يعني موظف الاستقبال. طيب يسترداي امبارح انا عملت حادثة اثناء انا عملت حادث وانا بلعب كرة قدم. I went to ازاي؟ رحت للايه؟ رحت للكلينيك للعيادة طبعا. طيب اند ذا ايه؟ مين اللي ساعدني؟ الريسبشنست اللي هو موظف الاستقبال، ساعدني ان اشوف الدكتور بسرعه. قال لي ان انجرد ان الاصابه بتاعتي كانت ووز ايه؟ كانت ووز كاربل يعني قابله للشفاء يعني صغيره بسيطه يعني. I would be fine هبقى كويس and give me واداني ذا رايت، اداني ذا رايت ايه؟ ذا رايت تريتمنت العلاج السليم طبعا بالنسبه لي. طيب يلا نكمل بقى صفحه رقم 4 عشان نكمل فيها بقيه الفوكاب والجرامر بتاعنا. طبعا زي ما احنا متعودين بنترجم الاول. تيم وورك يعني العمل الجماعي، تيست يعني اختبارات، كلر ملون، كير يعني يرعى، كومفورتابل يعني مريح. امبارح انا رحت المستشفى افتر اي فيل بعد ما وقعت في المدرسه، الممرضه ادتني ذا ميديكال تيست الاختبار بتاع الايه الميديكال بتاعي، تو تشيك ماي ايه عشان تفحص دراعي كويس تعرف فيه ايه. دكتور اند نيرس الدكتور والممرضات كانوا جيف مي اكسلنت كير ادوني احسن رعايه. سو ماني بيرنتس والدي بقى كانوا مبسوطين جدا. والدكتور وركز تو ذا جريت تيم ورك كان بيشتغل في عمل جماعي جيد جدا. تو ميد مي فيل سيف عشان يخليني ان انا اشعر بالامان، وكمان الكومفورتبل ان انا اكون مرتاح يعني. طيب يلا ننتقل بقى على جزء الجرامر. اول سؤال هنا بيقول لي هنا كده وي نقط mustn't wear uniform، لا يجب علينا ان احنا نلبس اليونيفورم. لا طبعا هنا هنحط شيل mustn't ونخليها must. هنا هو بيقول لك نوت must من غير ما نقرا هنخلي must ان فيها يبقى نخليها mustn't. طب هنا هي اسمها have، هي اسمها have ولا كان اسمها have to؟ طب ايه الفرق بين have و have to؟ have to بيجي بعدها فعل في المصدر، فده فعل في المصدر فما ينفعش have بس. have بس يجي بعد منها ايه؟ يجي بعد منها اسم او صفه. طبعا يقول لك رقم 4 he must eat too many sweets ياكل حلويات كتير جدا. لا طبعا اكل حلويات كتير جدا شيء مش مرغوب فيه. not must لسه قايل لك حالا تبقى اسمها mustn't. طيب اسمها you has to؟ لا اسمها طبعا you have to. children ده اسم جمع، children اسم جمع. don't have to help their parents at home الاطفال لا يجب عليهم ان هم يساعدوا والديهم في البيت. لا طبعا المفروض تبقى اسمها have to او ممكن نخليها must كمان. هنا must طبعا بيجي بعد منها الفعل في المصدر فيبقى اسمه listen. والمناسبه انت عندك الوحده الاولى والثانيه والثالثه، الثلاث وحدات بثلاث افكارهم كلهم بيجي بعدهم فعل في المصدر. يعني انت لو جالك في اي فعل بين الاقواس بين الجمل دي كده وقبليه بقى كلمه must، قبليه كلمه mustn't، قبليه have to، قبليه has to، قبليه كلمه كان، قبليه كلمه could،
قبليه كانت، قبليه كودنت، كل دول بيجي بعدهم فعل في المصدر. وطبعا هنا لما نيجي ننفيها هنقول اسمها don't have to. طيب وطبعا هنا ضد معموله، هنا الاسم هنا بتاع الاسماء اللي هو النون، وهنا هنحط الان دي والاي كابيتال في اول الجمله وخلاص، وهنا الدبليو وهنا علامه الاستفهام. وده البنكتويشن بتاعنا، وبكده نكون خلصنا كل المراجعه بتاعت الوحده الثانيه. طيب ايه ده بقى يا سيدي بقى؟ ده بقى كتاب المعاصر، عامل لك شكل اسئله او شكل نماذج على شكل الامتحان. طبعا احنا زي ما اتفقنا معاك الامتحان هيبقى اسئله اختياري واسئله كوريكت صح على الخطا وبنكتويشن. طب يا مستر اللي قدامي ده في ترتيب، ما احنا اتفقنا بقى ان في مدارس بتعمل نماذج مختلفه، واحنا بنحل النماذج المختلفه برضه، بحيث ان حتى لو جاب لنا نموذج مختلف نبقى احنا عارفين شكله نحله ازاي مع بعض. طيب يلا نحل بقى النموذج الاولاني بتاعنا اللي على شكل 3 اسئله على الوحده الاولى والثانيه، بس احنا لسه ما راجعناش الوحده الثالثه لان الكتاب بيراجع وحدتين وحدتين، فاحنا دلوقتي راجعنا الوحده الاولى والثانيه وبنحل نماذج عليهم شامله مع بعض. اول سؤال عندنا في الاختيارات بيقول لي عمر enjoy، عمر استمتع بايه in the park every weekend؟ بيستمتع بايه؟ بيستمتع بسينجينج، ان هو بيغني. طيب سؤال رقم 2 the children are painting، الاطفال بترسم and showing their، وبيظهروا their ايه؟ بيظهروا their creativity، الابداع بتاعهم اللي هم بيعملوا. 3 we need to، احنا بنحتاج لايه كل يوم to stay strong and healthy؟ بنحتاج نعمل exercise. يعني ايه exercise؟ يعني نتدرب. 4 the نقط show will be amazing، the ايه بيخلينا نكون احنا مدهشين او يعني مميزين او مختلفين، طبعا talent اللي هي الموهبه. 5 children love playing، الاطفال بتحب تلعب in the ايه؟ الاطفال هتكون بتحب تلعب نقط after their check ups، بعد الفحص. يعني ما دام بيبقوا في الفحص يبقى بيتفحصوا فين؟ في كلينكس طبعا، العيادات. طيب يلا ساعدني بقى كده في الترتيب، انا همشي بطيء شويه عشان انت تساعدني. فيرست ايه؟ كان اسمها فيرست، برافو عليك. ايد، والكلمه الثالثه كيد، دي على بعضها. سيف ميني، كثيرا من الحيوانات، صح. ذا، برافو عليك. ريسبشنست از فيري كايند، ممتاز يا ابني. طب اللي بعدها ماي فيفوريت هوبي از solving puzzle، ممتاز. طيب نيجي للجمله هنا اللي بعد منها بتاعت صح الخطا بقى، بيقول لك you must not to finish، انت يجب عليك انك تخلص المشروع قبل يوم الجمعه. اسمها must to؟ لا، هي must بتيجي لوحدها، يا اما تشيل must وتحط have to. طيب الجمله هنا فيها كلمه ناو، يبقى ازاي اخد كود؟ ده مضارع فيبقى كلمه كان. الجمله هنا بيقول لك when I was young، لما كنت صغير، يبقى ازاي اخد كلمه كانت؟ طب ليه ما نسيبهاش كود؟ عشان هو جايبها هنا منفيه فانا هخليها منفيه فتبقى كودنت. زي كان، زي ما قلت لك الثلاث دروس جرامر بتوعك بيجي بعدهم فعل في المصدر. الجمله اللي بعدها فيها كلمه ووز بتدل على الماضي، فانا هخليها كلمه كود ولا كودنت؟ برافو عليك، كودنت، عشان هي هنا موجوده كلمه كانت. طيب ده كده كان النموذج الاولاني. يلا نحل بقى النموذج الثاني برضو على الوحده الاولى والثانيه. ويلا بينا بقى مع النموذج الثاني مع اول سؤال في الاختيارات، بيقول لك ماي تيتشر، المدرس بتاعنا طلب مننا نكتب ايه عن القصه؟ هنكتب اوبينيون. اوبينيون يعني راي. سؤال رقم 2 وي ماست بي، احنا يجب علينا ايه واحنا كروسنج، واحنا بنعدي الشارع؟ لازم نكون كيرفول. يعني ايه كيرفول؟ يعني لازم نكون حريصين. 3 وي يوز، احنا بنستخدم ايه تو كات بيبر، عشان نقطع الورق بشكل امن. نقطع الورق بشكل امن، بنستخدم ايه عشان نقطع بيه الورق؟ بنستخدم طبعا المقص. طيب ذا دكتور سيد ماي كات، الدكتور قال ان الجرح بتاعي از ايه؟ ان الجرح بتاعي بيكون ايه؟ قابل للشفاء، فاكرها؟ خدناها اكتر من مره. طيب 5 ماي براذر جوين، اخويا شارك في ايه تو امبروف، عشان يحسن مهاراته. اكيد هيشارك في هوبي كلاب. يعني ايه هوبي كلاب؟ يعني نادي الرياضه. طيب يلا بينا السؤال اللي بعده، نترجم الكلمات زي ما احنا متعودين. الاول كلمه كرياتيفيتي يعني الابداع، تيم وورك يعني العمل الجماعي، كرافتس يعني الحرف اليدويه، فن يعني ممتع، كومفورتبل يعني مريح. يلا نقرا مع بعض. Last week I enjoyed the hobby club. الأسبوع اللي فات أنا اشتركت في نادي الهوايات at school في المدرسة. We worked on different projects. اشتغلنا على مشروعات مختلفة. They required، هما بقى عملوا ايه؟ creativity، كانوا كلهم مبدعين. and imagination، وكمان فيهم خيال. we learned، احنا اتعلمنا ايه بقى في وسط الشغل ده؟ team work، ان احنا نكون team work، عشان احنا بنعمل problem solving، بنحل المشاكل مع بعض.
and brought وبنجلب and ايه بقى؟ وبيكون كمان and comfortable، وبيكون ده بيكون حاجه بالنسبه لنا مريحه. we could focus نقدر نركز على الحاجات ونستمتع بيها جدا and have ايه؟ have fun وبنستمتع. وده كان السؤال التاني. تعال نشوف السؤال التالت بتاع الجرامر. اول سؤال انا زي ما انا قلت لك في كلمه was يعني جمله ماضي، فهنبدل كان لكود، بس هي عشان مكتوبه كلمه كان فهنخليها couldn't. هنا بيقول لك you know take your medicine تاخد وقتك في الدواء يعني تاخد الدواء في الميعاد بتاعه. طبعا هنشيل mustn't ونخليها must. في yesterday بتدل على الماضي، يبقى هنشيل كان ونخليها كود، بما ان هي منفيه فهننزلها منفيه couldn't. بيحط نوت مع هاف تو اللي هي بتنفي بكلمه اسمها دونت ودازنت، وانا خدت دونت عشان الفعل هنا وي، فاسمها وي دونت هاف تو. هنا وي ماسنت اتفقنا مع بعض ان الثلاث دورز بتوع الجرامر بيجي بعدهم فعل في المصدر، وده بيكون تاتش. كده يا سيدي احنا خلصنا مراجعه شامله على الوحده الاولى وحلينا عليها، مراجعه شامله على الوحده الثانيه وحلينا عليها، حلينا نماذج شامله على الوحده الاولى والثانيه مع بعض من شكل الامتحان. يلا بينا بقى ننتقل على مراجعه الوحده الثالثه. هناخد بقى مراجعه شامله على الوحده الثالثه زي ما احنا خدنا من شويه مراجعه شامله على الوحده الاولى والثانيه. طيب يلا يا سيدي وقف الفيديو بقى وحل انت الاكسرسايز اللي هو في صفحه رقم 7 ولحد هنا كده صفحه رقم 8، وبعدين شغل الفيديو تاني وشوف الاجابات بتاعتك صح ولا غلط عشان ما نطولش بس وقت الفيديو اكتر من كده. وده يا سيدي كده اجابات ايه الوحده الثالثه بالكامل، صفحه رقم 7 تقدر توقف الفيديو بقى وتشوف الاجابات، وادي صفحه رقم 8. طبعا مش هنقدر نكمل ونعمل نحل نماذج استرشاديه على الوحده الثالثه لان هي هتكون مندمجه مع الوحده الرابعه اللي ما خدناش منها حاجه، علشان كده احنا دلوقتي هنكون خلصنا الجزء الثالث بتاعنا. طيب يلا ننتقل بقى على الجزء الرابع بتاعنا وهو حل التقييمات. هات بقى اخر الكتاب بتاعك كده عشان نحل من التقييم الاول للتقييم رقم 7. يلا بينا على التقييمات. يلا بينا بقى نبدأ مع جزء التقييمات، بس هنعمل في التقييمات نفس اللي عملناه في فكرة الوحدة التالتة. هنوقف الفيديو، حضرتك هتحل التقييم بسرعة وترجع بعد كده تشغل الفيديو تاني هتلاقي ان التقييم بتاعك محلول. يلا نبدأ بقى مع تقييم الأسبوع الأول. وده هو يا سيدي إجابات التقييم الأسبوع الأول. طيب يلا بينا بقى ننتقل على الأسبوع التاني. طيب ده التقييم بتاع الاسبوع التاني جاي على شكل ترتيب. يلا برضو وقف الفيديو وحله وارجع شوف الاجابات صح ولا غلط. وده يا سيدي اجابات تقييم الاسبوع التاني. طيب يلا بينا بقى ننتقل على تقييم الاسبوع التالت، وهو هنا بيقول لك صحح اللي بين الاقواس الاخطاء يعني. برضو وقف الفيديو وحل معانا. وده يا سيدي كانت اجابات تقييم الاسبوع التالت. هنا بقى الاسبوع الرابع. يلا برضو وقف الفيديو وحل تقييم الاسبوع الرابع. وادي يا سيدي اجابات تقييم الاسبوع الرابع. هنا بقى يلا على اجابات التقييم الاسبوع الخامس، واحنا كده دخلنا في الوحده الثالثه خلي بالك الاسبوع الخامس. وادي يا سيدي اجابات الاسبوع الخامس بتاع الوحده الثالثه. هنا بقى يلا بينا ننتقل على الاسبوع السادس، وبرضو وقف الفيديو وحله وارجع شوف اجاباتك. وده يا سيدي اجابات التقييم بتاع الاسبوع السادس. اخر تقييم عندنا بقى اللي هو بتاع الاسبوع السابع ده مراجعه الشهر اللي هي الصفحه دي والصفحه دي. لا دي الصفحه دي بس لوحدها كمان كويس جدا. يبقى التقييم بتاع مراجعه الشهر هي الصفحه دي برضو وقفها، ودي اخر صفحه عندكم ان شاء الله في جزء التقييمات. وادي يا سيدي اجابات ايه مراجعه الشهر بتاعك، وهو ده كان التقييم السابع بالنسبه لنا. وانا كده بالنسبه لي خلصت الجزء بتاعي رقم 4. نيجي للجزء الاخير بقى، وادي اهو الجزء الاخير بتاعك اللي هو مراجعه استباهات. طبعا مش هنحل سؤال الاستماع لان كده سؤال الاستماع كده مش هيجي في امتحان الشهر، ولكن هو جايب لك مراجعه الوحده الاولى اهو كاسئله اختياري على الكلمات والجرامر كتيره جدا. اكمل الفقره قطعه جرامر، هتقولي مفيش اكمل الفقره ومفيش قطعه في امتحان الشهر، ولكن هو بيراجع لك الفوكاب بطريقه مختلفه يعني. ده كده مراجعه الوحده الاولى كلها وفيها ترتيب وبنكتويشن، والوحده الثانيه بنفس الطريقه برضو، وبعدها الوحده الثالثه برضو بنفس الطريقه. بعد كده اعمل امتحان شبه الوحده الاولى والثانيه، وبعدين اعمل لك مراجعه على الوحده الثالثه. طيب الملزمه دي في اخرها كده، تعالى كده نبص كده في اخرها خالص في نموذج اجابه لكل الكلام ده. انا كده هبعت لك الملف البي دي اف ده عشان انت تحل، وادي معاك نموذج الاجابه. الملزمه دي عباره عن 28 صفحه، مش مشكله ان احنا نطبعها او نصورها، احنا ممكن بس نحلها ونرجع نشوف اجاباتها بعد ما نسمع الشرح ونحل كل الاسئله. اتمنى ان اكون عملت لك فيديو يكون مجزي ليك، وان شاء الله يكون يعني ذو نفع بالنسبه لك،
وشد حيلك كده يا بطل، وان شاء الله بالتوفيق، وان شاء الله باذن الله دايما متفوقين ودايما متميزين بارادتكم ومذاكرتكم وبنجاحكم وباصراركم انك تكونوا دايما متفوقين. ربنا معاكم يا شباب، اشوفكم ان شاء الله في خير على فيديو جديد باذن الله.